التي من خلالها يستطيع أن نبين كلمة عدالة المؤمنين وعدالة الصحابة في هذا الحديث الكريم. فعندنا جاء في كتاب سنن النسائي حكم على أحاديثه وآثاره وعلق عليه العلامة الألباني، طبعة دار المعارف، طبعة المعارف، مكتبة المعارف، الرياض السعودية. أحبتي، هذا حديث رقم 3006 بإسناد صحيح، إسناده صحيح. يقول: أخبرنا أحمد بن عثمان بن حكيم الأودي قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا علي بن صالح عن ميسر بن حبيب عن المنهال عن بن عمرو عن سعيد بن جبير قال: كنت مع ابن عباس بعرفات فقال: ما لي لا أسمع الناس يلبون. قلت: يخافون من معاوية. فخرج ابن عباس من فسطاطه فقال: لبيك اللهم لبيك لبيك، فإنهم قد تركوا السنة من بغض علي، فإنهم قد تركوا السنة من بغض علي. نأتي إلى منهاج السنة النبوية لابن تيمية الجزء السابع صفحة 137 138. فيقول ابن تيمية إن الله سبحانه وتعالى جعل مودة الصحابة في قلوب المسلمين جميعا، لا سيما أبا بكر وعمر، إلى أن يقول: ولم يكن كذلك علي، فإن كثيرا من الصحابة والتابعين كانوا يبغضونه ويسبونه ويقاتلونه. تمام. فمن هنا هذا المصداق الأكبر، وسنورد